السلام عليكم. أنا الدكتورة سناء مطيع، أخصائية في أمراض الجهاز الهضمي والكبد وأمراض الشرج والبواسير. اليوم الموضوع ديالنا غادي يكون حول مرض البواسير اللي كتير بزاف، ولكن ما كيتهضرش عليه بزاف. علاش؟ باسكو جا فواحد المنطقة اللي حساسة وانتيم. شنو هما البواسير هما واحد الاوعيه دمويه اللي تنتزادوا بهم، صديق كيقيسوا الناس كاملين، العيالات والرجال وحتى الاطفال. داكوغ. اللي تيكونوا سوا داخليين سوا خارجيين. دونك الداخليين تيكون العدد ديالهم ثلاثة اون جينيرال، كيكونوا مغلفين بواحد لا ميكوز، واحد الغشاء مخاطي، عكس الخارجيين اللي تيكونوا مغلفين بالجلد. دونك تيقيسوا الاطفال. الحاجه اللي ما عارفينهاش الناس ان الاطفال يفو فيغ اتونسيون، يعني ملي كيكون قل من 4 سنين سورتو ماشي بالضروره البواسير. دونك خص سورتو فو شيرشي، خصنا نقلبوا على لي مالفورماسيون، سادير التشوهات ديال العروق ديال ديك المنطقه عند الاطفال قل من 4 سنين. من بعد 4 سنين كتكون باغ كونطخ واحد الجرحه د المخرج لا فيسور انال، هي اللي كتكون كثيره اكثر من البواسير. وبالمراهقه للفوق كيكونوا ديك الساعات يقدروا يكونوا البواسير واللي كيكثروا مع التقدم في السن بيان سور. حاجه واحده اخرى خصنا نعرفوا هي ان البواسير سو مالدي بينيني، صافي انه مرض اللي بغينا نقولوا حميد، اللي ما كيتحولش مرض سرطاني. داكوغ. واللي ما كيعرضش حياه الشخص للخطر، دونك ما كيهددش حياه الشخص. داكوغ. من الاسباب ديالو دونك كاين بزاف ديال ماشي اسباب، مي عوامل مساعده على ان يكون عندنا البواسير. داكوغ. دونك شنو هما؟ اولا لي تروبل دو ترانزيت. شنو هما لي تروبل ترانزيت؟ هما القبض ولا دياري. القبض علاش؟ باسكو ملي كيكون الخروج قاصح، دونك ديجا اولا الانسان كيدخل كيبقى يزحم يتعصر، دونك لي فور دو بوسي اللي كيدير كيخلي البواسير الا كانوا داخلين يخرجوا، ولا ما كانوش كيتجرحوا كيهبطوا. داكوغ. وثاني حاجه ديجا لا كونسيستانس، يعني الخروج كيكون قاصح، دونك فريمون كيجرح الشرج. فوالا. لا دياري علاش الاسهال؟ الاسهال باسكو الانسان ملي كيبقى يدخل ويخرج للطواليت بزاف د المرات، هذاك لو فيت انه كيدخل ويخرج بزاف كيهيج ديك المنطقه، داك الخروج بزاف كيهيج ديك المنطقه اللي ديجا هي الي فراجيل. فوالا. دونك هذه اول حاجه. كاين الحمل، كاين الحمل سورتو 3 تريمستر، كاين ما بعد الولاده. داكوغ. كاين بالنسبه للناس السائقين ديال الشافر اي تو سا، دونك لي سيكليست اللي كيسوقوا لي بيسيكلات، حتى هما داك لو فيت انهم كيبقاو جالسين بزاف ولي سوكوس اي تو سا كيؤدي الخروج ديال البواسير. كاين قله الحركه، كاين عبد الناس اللي كيكونسوميو اللي كيستهلكوا بزاف الحار. علاش الحار؟ باسكو الحار ديجا حنايا في فمنا كيحرقنا، دونك لا ميكوز قلنا بوكال بحال لا ميكوز انال. دونك هو الحار اصلا بحد ذاته ما كيتهضمش مزيان، دونك لي مال ديجيري، دوكو اغلبيه كازي توتالمون كيدوز في الخروج. دونك ملي كيوصل ديك المنطقه اوتوماتيكمون كيهيجها وكيعطينا داك الالم وكيساعد على الظهور ديال البواسير. عندنا المهيجات تو سكي الكول قهوه. كاينه لا بريديسبوزيسيون فاميليال، يعني ان بعض العائلات اللي تيكون فيهم تيقول لك انا عندي الباسير، خويا عنده الباسير، با عنده الباسير. دونك كتكون واحد القابليه في العائله ان الانسان يكون عنده يتصاب بهذا المرض. فوالا. حاجه واحده اخرى، كاين شي ناس اللي كيقول لك انه ملي كيتوضا بالماء البارد كيتصاب كيخرجوا ليه الباسر. فعلميا ما كاين حتى شي حاجه اللي كتربط علاقه ما بين الماء البارد والسبب انه يكون سبب في الباسر. باغ كونطخ كونترير كاين اللي كينصحوا بارفوا بالماء البارد في العلاج ديالهم، وغادي نشوفوا هذا الشيء ابري في طرق الوقايه والعلاج. الباسر كما قلنا في الاول كيكونوا فيزيولوجيك، يعني كيكونوا كنزادوا بهم اي تو سا، ما كيوليو باثولوجيك يعني مرضيين حتى كيعطيو الاعراض. شنو هما الاعراض؟ الم، نزيف، برولابسوس. شنو هو برولابسوس؟ هو الهبوط ديالهم، النزول ديالهم. دونك ثلاثه ديال الاعراض ان جينيرال. الالم باش كنعرفوا بانه الم ديال البواسر، دونك
جوج ديال الاسباب ديجا اللي كيخليو ان لي زيمورويد اللي هما البواسير يعطيونا الالم، سوا لا كريز في حد ذاتها لا كريز هيمورويدال، سوا لا ترومبوز. لا كريز هيمورويدال يعني البواسير كنحسوا بها، المريض كيحس بواحد السخونيه، بواحد الضغط au niveau ديال المخرج ديالو، داكوغ، واللي كيقدر يدوم حتى ما بين جوج حتى ل 4 ايام، داكوغ. لا ترومبوز، شنو هي لا ترومبوز؟ لا ترومبوز هي تختر ديال الدم في وسط هذاك الاوعيه، في وسط هذاك البواسر، دونك كيتجمع الدم تماك، الالم ديالو كيكون حاد جدا، تري انتونس، داكوغ، وكيكون مصاحب بواحد لا توميفاكسيون، واحد بحال الحبيبه كتكون زرقاء، داكوغ، وكتقدر تعطي باغ لا سويت التهاب وانتفاخ في ديك المنطقه كامله، وكتعطي واحد الالم اللي فظيع و انسبورتابل. دونك لا ترومبوز فيها جوج الانواع حتى هي، كاينه الخارجيه اللي هي غالبا هي لا بلو فريكونت، صادير اللي هي اللي كثيره، وكاينه الداخليه، داكوغ، لا ترومبوز انترن اللي بارفوا كتكون صادير كتخرج مع الخروج، كتخرج على برا، دونك اون دي كالي اكوشي بار لانوس، فوالا. دونك هادشي بالنسبه لا ترومبوز. اوتر شوز، لا ترومبوز الا خليناها تمشي بوحدها، صافي دير كو ما مشيناش كونسلتينا، ما تدخلش الطبيب وحلها، سادير باسكو كان باش تحيد داك لو كايو، كيتدخل الطبيب، كيدير واحد البنج بسيط موضعي، وكيقدر يخرج داك لو كايو، وكيتسولاجا المريض، يعني كيحس بتحسن ايميديا، داكوغ. الا ما درناش هادشي وخليناها، بارفوا كتاخد مده، واحد المده ديال 5 ايام حتى 2 ديال السيمانات باش كتمشي بوحدها، داكوغ، وكتقدر تخلي واحد اللحيمات على برا، داكوغ، هما اللي كيشوفوهم بزاف د الناس وكيحسب لهم واش دي زيمورويد، الوغ كو هما سكون ابل لي ماريسك هيمورويدير، هادوك بحال تقول البقايا ديال هذيك لا ترومبوز. لا ما عندهم حتى شي اثار سلبيه، غير هما سي اون فو دير استيتيكمون الناس كاين اللي ما كيتقبلهمش، يعني ما كيبغيش شي حاجه يحس بها خارجه ليه في المخرج ديالو، باسكو كيبقاو هادوك، وزعما العلاج ديالهم او بير دي كا، يعني الا بغا يحيدهم علاج شيرورجيكال وكيتحيدوا، سي بسهوله. الوغ العار الثاني هو النزيف. النزيف دونك هو دم حمر اللي كيخرج من المخرج، داكوغ، اللي كيشبه الدم اللي كيخرج ملي كنجرحوه في صبعنا، واللي كيكون من مور الخروج، داكوغ، ما كيكونش مخلط مع الخروج، داكوغ. لو بروبليم هنايا هو ان ماشي اي نزيف يعني باسر، دونك سورتو الناس اللي عندهم 40 عام والفوق خصهم يمشيو اون فوا يخرج لهم الدم من المخرج ديالهم، خصهم يمشيو كونسلتيو الطبيب اخصائي، ويشوفوا يديروا واحد المنظار داخلي لا كولونوسكوبي، باش يشوفوا لا يكون شي مرض اخر، سورتو هذا السرطان ديال المصران، تو سامبلومون. حاجه واحده اخرى ان النزيف كيقدر يكون بعض المرات صافي دير كيطول ولا كيمشي ويجي شاك فوا كيسيل بالدم الواحد، لدرجه انه كيسبب ليه في فقر الدم. دونك ثالث حاجه هي البرولابسوس، اللي هي الهبوط ديال البواسير خارج المخرج، داكوغ. علاش كيكون هذا البرولابسوس؟ باسكو هذاك لي تيسيو اللي تيكونوا قابطين لينا لي زيمورويد كيترخاو، اي دوكو البصر كيهبطوا تو سامبلومون، اللي كيقدروا يديو بعض الاحيان الالتهابات وواحد الافرازات مخاطيه، دي سوانتومون، داكوغ، اللي مع المده مع الوقت كتقدر تعطي افرازات مزمنه، كتعطي الحكه في ديك المنطقه، وكتعطي تهيجات والتهابات في المنطقه كامله. فوالا، هادو اون جينيرال هادو هما الاعراض ديال البواسير. ملي كيجينا المريض بوحده من هاد الاعراض، ولا بزوج ولا بثلاثه، دونك يفو ليكزاميني، كنقلبوه، سي فري كو لا بوزيسيون اللي كيتقلب فيها كتكون شويه محرجه، مي المريض اون لو مي ان كونفيونس، و ثلاثه ديال لي زيتاب. دونك لانسبكسيون كنشوفوا المخرج، كنشوفوا واش كاين شي حاجه اللي خارجه من المخرج، واش كاين شي حبوبه ولا شي فيستول ولا شي قيح اللي باين ولا شي جرحه اللي باينه، داكوغ. ابري كنديروا لو توش ريكتال، دونك كنخشوا صبعنا من الداخل، كنقلبوا، كنشوفوا واش كاين شي حبوبه ولا شي حاجه من الداخل اللي كنحسوا بها، كنخرجوا صبعنا، كنشوفوا واش كاين دم في لو دواتيي، داكوغ. ومن بعد كنديروا واحد المنظار صغيور، سكون ابل انوسكوب، كندخلوه وكنشوفوا واش كاين البواسير الداخليه وكيفاش دايره لا ميكوز الداخل،
Voilà, donc une fois qu'on examine le malade, qu'on stadifie le basser ديالو. Donc أربعة ديال الدرجات هما. الدرجة الأولى كنلقاو غير البواسير الداخلية، داكوغ ما كيكونوش خارجين. الدرجة الثانية أنهم كيخرجوا كيطلعوا بوحدهم. الدرجة الثالثة كيخرجوا وكيطلعوا حتى كنطلعوهم بصبعنا، حتى كيطلعوا من المريض بصبعو. داكوغ. الدرجة الرابعة أنهم كيبقاو ديما خارجين. العلاج ديال البواسير على حسب الدرجات. داكوغ. دونك في جميع الحالات كاين واحد لي ميزور، واحد لي ريغل ايجينو ديتيتيك اللي كان نصائح ان فيت كنعطيهم للمريض باش الوقايه ديجا والمساعده على علاج البواسير. داكوغ. و اون بليس دو سا كنعطيو واحد الادويه اللي هما مراهم مضادات الالتهاب، سوا بارفوا اورال سادير كينات، سوا par voie locale, c'est-à-dire موضعية. donc des supports كويلبات ولا des pommades ولا des crèmes. داكوغ. بالنسبة للنصائح اللي يمكن نعطيو للمريض من يجي، دونك هي مجموعة ديال خصو يبدل ديجا لو مود دو في ديالو يكون مقاد. داكوغ. دونك أولا يبدا بالماكلة، دونك الأكل خصو يكون صحي، خضار الفواكه الألياف. داكوغ. ينقص من الحار، ينقص من المهيجات اللي قلناهم ديجا قبل، الكول القهوه اي تو سا. داكوغ. يشرب الماء بزاف باسكو الخروج خصو يكون فريمون رطب باش ما يكونش عنده القبض، ما يكونش عنده لا كونستيباسيون، ويكون الخروج ديالو مزيان. داكوغ. هادي اول حاجه. تاني حاجه المريض خصو يدير الرياضه. داكوغ. باسكو الرياضه كتعاون ديجا اللي اوبيز اللي عنده زياده في الوزن، فوالا غادي ينقص الوزن، دونك ما تبقاش ديك لا بريسيون على المخرج ديالو. وثاني حاجه يفوق يتحرك لو كور، حتى المسار نتاعو ما كيتحركوا والخروج كيكون مقاد اون جينيرال. داكوغ. ثالث حاجه ان لو من يجي لونفي باش يدخل تواليت ما يحصرهاش. داكوغ. ما يحصرهاش. دونك اون فوا تجي لونفي باش يدخل تواليت يدخل تواليت وما يجلسش بزاف في التواليت، باسكو دابا ولاو الناس كيدخلوا الطواليت كيدخل بالسوايع، يدخل طابليت ولا يدخل تليفون ويبقى زعما يبقى يشوف داكشي في بالسوايع في الطواليت. حاجه اللي ماشي مزيانه، باسكو علاش؟ حيت لي موسكل ريكتو يعني دوك العضلات ديال المخرج كيترخاو، وديك الساعات كتسهل ان الدم يهبط للبواسر، دونك سا فافوريز لي زيمورويد. حاجه واحده اخرى هي انه ملي يدخل الطواليت ملي كيبغي ينظف المنطقه، ديك المنطقه دونك خصو ينظفها غير بشويه تو دوسمون، يعني باش ما تجرحش تو سا. داكوغ. كنصحوا عاوتاني المريض انه يدير دو بان دو سياج. بان دو سياج هو انه كيدير واحد البانيو ديال الماء كيجلس عليه شويه. كاين جوج ديال الحوايج، سوا سي كونتروفيرسي ان فيت، سوا الماء الساخن سوا الماء البارد غلاسيال افيك دي غلاسون كاريمون. علاش؟ كل حاجه عندها لي زافونتاج والمنافع والمضار ديالها، المساوئ ديالها الا بغينا نقولوا. الماء الساخن اش كيدير؟ كيرخي العضلات. داكوغ. كيسهل الدوره الدمويه، مي كيقدر يفافوريزي الحكه. علاش؟ باسكو لي باكتيري كيتكاثروا في لا طومبيراتور ملي كتكون الحراره مرتفعه. دونك الماء البارد شنو كيدير؟ كي ديجا كيخدر لنا ديك البلاصه. بيان سور حتى كاين اللي كيدير دي غلاصون كاريمون، دي غلاصون اللي كيديرهم في ملي كيكونوا البصر عنده خارجين، ما غاديش يديرهم ديريكتومون للحم باسكو لي غلاصون البرد بزاف كيحرق ديك البلاصه. دونك غادي يدير واحد المنديل بروبر ولا هذا وغادي يدير فيه لو غلاصون وغادي يحطو على ديك المنطقه، كيخدر لينا ديك المنطقه دان كوتي، ودان اوتر كيساعد على كيسد العروق، عنده ان افي بغينا نقولوا فازو كونستريكتور. دونك بحال كيجمع لنا دوك العريقات اللي كيتسبوا لنا في النزيف ديال البواسير. مي لو سول بروبليم ديال الماء البارد هو ان داك لو شوك تيرميك، يعني ان لا طومبيراتور كتكون دافيه وسخونه، ملي كتجي كدير عليها الماء مكلاصي دونك فريمون ما كيتحملوهاش، ماشي نابورت كي يقدر يتقبلها. دونك كاين اللي كيتفادى هاد القضيه هادي. من غير هاد النصائح وهاد العلاج بالادويه، كاين واحد العلاج اخر، علاج تحفظي سكون ابل لي مويان انسترومونتو. داكوغ. اللي فيهم سوا كيميائي لا سكليروز لانجيكسيون سكليروزانت. كاين العلاج هذا بالبرد ولا بالحراره. داكوغ. الكتروبويلاسيون بالانفراروج ولا لا كريوثيرابي. وكاين الميكانيكي الا بغينا نقولوا اللي هو لا ليغاتور، انا كنعقدوا الجدر ديال الباسر من الفوق كمسا كيطلعوا.
كيطلعوا ما كيبقاوش هابطين، سورتو في اون كا دو برولابسوس، سورتو ملي كيكونوا البواسير هابطين. هاد الانواع هادو بثلاثه، باربعه انفان. هاد العلاج التحفظي، لو بروبليم ديالو هو انه المريض خصنا نقولوا ليه بانه ماشي سادير ما كيداويش البصر بمره، لانهم يقدروا يرجعوا باغ لا سويت، وبانه يقدر يعطيك واحد الاعراض جانبيه اللي هما لا دولور، الالم، ولا يقدر يعطي سخانه، يقدر يعطي حصير البوله، يقدر يعطي نزيف من بعد لو تريتمون في حد ذاته. داكوغ. وبان الفعاليه ديالو كتلاشى مع الوقت. كاين شي حوايج اخرين اللي ما تيخليوناش نديرو العلاج التحفظي، اللي هما ملي كتكون شي مرض اسوسيي من غير الباتر، صدير المريض عنده الباتر وي، مي عنده معاه جرحه باغ اكزومبل، ولا اون فيستول، حبوبه اللي كتسيلو بالقيح. داكوغ. ولا كيكون عنده شي مرض في القلب، اون فالفولوباتي ولا شي حاجه، ولا كياخد شي دواء اللي كيجري الدم، اللي ما يصلحناش به نديرو هذاك العلاج. ولا كتكون عنده اون مالادي، تدير مرض مزمن ديال التهاب الامعاء، maladie inflammatoire chronique de l'intestin. كاين هادو بعض سوزون لي كونتر انديكاسيون اللي ما تيخليوناش نديرو هاد العلاج التحفظي. دونك كيبقى الحل الجذري هو الحل، هو الجراحه. داكوغ. اللي فيها حتى هي انواع، و اللي كتختلف النتيجه ديالها على حسب الجراحه اللي غادي تستعمل، واللي كيختلف حتى الثمن ديالها، باسكو الثمن ديالها كيختلف، والمفعوليه ديالها، الفعاليه ديالها كتختلف. داكوغ. دونك الجراحه كتبقى سورتو ملي ما كينجحش هذا العلاج التحفظي، ولا ملي كيكون البواسير درجه رابعه. داكوغ. ولا كيكونوا درجه ثالثه، ولكن كيكونوا كيأثروا على الحياه اليوميه ديال الشخص، كيكون نزيف، ولا كيكون شي حاجه اللي فريمون كتالتيري لا كاليتي دو في ديال المريض. مدة العلاج على حساب الدرجة ديال البواسير، وعلى حساب النوع ديال العلاج اللي استعملنا. داكوغ. دونك كل درجة كاين اون جينيرال لا موين، لا بغينا نقولوا لا موين بون كتراوح ما بين 3 سمان حتى ل 7 سمان، بعض المرات الجراحة. دونك يعني بوست شيرورجيك ياخد شويه ديال الوقت باش الانسان المريض يصح ويبرى. ان فيت اللي غادي نقدر نقول لك هي ان لي دو تيير، يعني ثلثين ديال الناس اللي كيجيو يداويو على شي حاجه د المخرج، كيكون السبب ديالها البواسير. دونك فريمون كتير، مرات كتير. هادشي غير اللي كيوصلنا حنا، اللي ما كيوصلناش وكيمشيو الناس يداويو غير من لا فارماسي، هذاك ما كنحسبوهمش. بصراحه الناس بداو كيوعاو، ما بقاش تيلمون تابو، ما بقاش الحشمه بزاف في هاد المرض هذا، والناس ولاو كيدوزو افكتيفمون. دونك اللي كضرو شي حاجه في المخرج ديالو كيمشي كيدوز.